السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام. المرجو الحيطة والحذر، لأنه السرعة ربما والسرعة المفرطة كما كتشوفوا معنا أخطر حادث ممكن تشوفوا، ومعجزة والله إلى معجزة صراحة. إلى مشاهدينا الكرام، إلى شفتوا معنا هذه السيارة هذه كيفاش وقع لها، راه معجزة ربانية كيفاش الناس اللي كانوا فيها بقاو عايشين، راه الحمد لله، يعني راه ربي كبير، انها معجزه صراحة معجزه. حنا غادي نقربكم اكثر وغادي تشوفوا معنا هاد السيارة شنو وقع عليها ومنين طلعات كيفاش وقع عليها، راه معجزه صراحة، راه معجزه. السيارة كانت جاية من جهة البير جديد في اتجاه مدينة الدار البيضاء على طريق السيار. حنا غادي نوريكم مشاهدينا الكرام من بداية الحادث والسيارة بوحدها، يعني ربما تعود لل ما عرفناش بالضبط. كما كتشوفوا معنا كانت في الاتجاه هذا متجهة الى هنا. شوفوا معنا مشاهدينا الكرام الحادث، شوف السيارة اشنو وقع عليها بالضبط. هنا هذه هي البداية ديال خروج السيارة من المسار ديالها كما كتشوفوا معنا. حنا غادي نوريكم السيارة، هل كتشوفوا معنا la trace ديال الرويد خرجت من هنا. شوفوا معنا مشاهدينا الكرام، راه المعجزة، ومن كيكون العمر باقي زايد القدام، راه باقي زايد، يعني واخا ما عطاش يوقع. شوفوا معنا طلعت من هنا، شوفوا شنو وقع هنايا. طلعت السيارة من هنا، ضربات هنايا، الضربة ديالها هنايا. شوفوا معنا فين كتشوفوا السيارة فين كاينه، ال pare-chocs ديالها بقى هنايا، ال pare-chocs ديال السيارة. شوفوا معنا مشاهدينا الكرام طلعات من هنايا، راه اخطر حادث ممكن تشوفوا. شوفوا معنا مشاهدينا الكرام، لان الحمد لله راه حتى شي واحد ما عرف الطوموبيل شنو وقع عليها بالضبط، والناس كلشي كيقول لك معجزه صراحة. ما شوف السيارة فين ولات، معجزه صراحة. شوف السيارة شنو وقع عليها، الحمد لله ما كاينش خسائر في الارواح. ضربت من اللهي وطلعت هنا مسكين. مشاهدينا الكرام، شوف من وراء السيارة ديال مشاهدينا الكرام، نسأل الله السلامة.